جامع سعال الأثري بولاية نزوى منذ أن تم بناؤه في السنة 8 من القرن الأول الهجري لا يزال يصدح بالأذان إلى يومنا هذا، والذي يعد من الجوامع الأثرية والتاريخية في السلطنة، حيث جدد بناؤه عدة مرات، آخرها في عهد حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد بن تيمور طيب الله ثراه، ليظل محتفظا بطرازه المعماري والأثري العريق. الجامع هذا الأثري لا زال عامرا بالمصلين، بني في السنة 8 الهجرة، أي ما يعادل الآن 1433 سنة. هذا الجامع الأثري لا يزال منبر ومعلما إسلاميا وعربيا، يقام فيه كثير من الدروس وتعاقب عليه كثير من الأئمة. الجامع الذي يبدو من الخارج أشبه بتكوين هرمي تحفه أضلاع مثلثة الشكل تقيم حيطانه، يحمل سقفه العالي أعمدة دائرية يبلغ عددها 12 عمودا، كساها الترميم ثوبا جصيا أنيقا. وهذا المحراب المزخرف بهذه النقوش والكتابات القرآنية بالخط الكوفي يعد تحفة فنية تكشف إبداع وخبرة العمانيين وبراعتهم في زخرفة الجص، حيث يعد المحراب أقدم وأدق منحوتة زخرفية في سلطنة عمان. المحراب اللي في الخلف الآن ترونه بني في السنة 650 هجري، يتكون من 22 ختما، وكل ختم من هذه الأختام مختلفة. أيضا ذكر اسم وصاحب بناء هذا الصرح أو هذا المحراب التاريخي، وهو العلامة أحمد بن إبراهيم بن محمد السعالي، ولا يزال اسمه مكتوبا في المحراب. الجامع والذي يتفرد بهذا البرج الدائري الذي أعطى البناء فخامة معمارية تحيط به الحارات القديمة المحفوفة بحدائق النخيل، سيظل محتفظا بمكانته مؤديا لرسالته وبعده التاريخي والأثر الثقافي والحضاري. جامع سعال هذا المعلم الديني والأثري والتاريخي يعد من أعرق المساجد العمانية الأثرية، والذي لا يزال إلى يومنا هذا رغم توالي القرون عليه منارة دينية وتعليمية وثقافية، وأنموذجا فريدا للهندسة المعمارية العمانية القديمة. من محافظة الداخلية، علي بن جمعة الريامي، ولاية نزوى.